لليوم. Yes. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد لليوم. رجعنا لكم، مرحبا، رجعنا لكم بفيديو جديد لليوم. جديد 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 كتير مش شوي، وهو بلاوين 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 بلاوين. عنا شو كان اسمه؟ ال balloon slime، slime in balloons challenge. هي اللي بيكون slime in balloons challenge، اللي هي بيكون بقلبها المكونات تاعون السلايم بقلب كل بالون. نحن حنفقعها. مثلا هون عنا clear glue، هون عنا برسيل، shaving cream، اللي هن هلا كل واحد له 4. حندلقهم بهذا الصحن لنعمل سلايم كتير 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 يعني كتير كبير، huge slime. Exactly. ف yes, let us start. Yes girl, high five. خلينا high five. Down low, too slow. يلا نبلش. طيب جبنا المقص، مقص. طيب اول شيء حنبلش قبل clear glue. هيدي clear glue، هيدي هيدي clear glue، هيدي يمكن. Okay، هيدول اثنين clear glue. انا بخفف، حساعدك شوي، حنقصهم. ليش بده يفقع؟ معقول؟ No. هي بيفقع دغري بوجهي. هي بدناش نفقعها. Okay. إيه ما كيف فقع؟ 2 hours later. لا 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 لا. بس لك احلى هون. ياي انا اخذت كثير حلو. بدك شوي عندي هيك كفي يمناله ضلاعه. Okay هيدا الثاني واحد. ياي شعورك بس تكبسوه انه بعد بقلبه هيك هوا تكبسيه. خليني انا اعمله. هلا رح ننزل. هلا حطينا ال clear glue، هلا ال school glue هيدا اللي الي حافتحه. نحط ال clear glue. Oh no. انا هون كمان ال school glue اللي الي ححطه. يا تخيل في واحد علينا. هدي. مين عم بلزقوا بقلب البالون من جوا؟ بيلزقوا. هاتي يلا طليل اللي الي، طليل اللي الي. خلص. هلا رح نحط shaving cream. هلا shaving cream؟ Yes. Oh no, shaving cream. كثير كثير بديل. هيدي غنية كاري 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 كاري. Wow, the shaving cream. يلا قص اللي الك. لا لا لا. Okay. خلص. خلصوا. هلا صار وقت ال activator، activator، activator اللي هو البرسيل. برسيل نظافة ريحة. هيداك بونكس. اللي هي هيا البرسيل هلا رح نحطه. البرسيل. على اصبع من القص. كنا نزل في ايد مريم. يا لك ايديك. Okay. ما بتنصحينا نقص لإلي؟ لحظة، جيبي لنا المنشفة رنومة، نشفي لي ايدي منيح منيح منيح، اصابيع اصابيع اسحبي. Okay، ايدي الثانية. عن جد؟ تك تك تك. شو هذا؟ صار في هزة أرضية. شو هذا الطري الطالة كلها؟ بإيدي نظفها من هلا هلا حنخلطهم. نجيب sticks. This is your stick. This is my stick. And let's mix. Chopsticks يعني. هطلع يمكن jiggle slime. I think. Let's mix until we make slime. ليه شوي معش انت هيدا، معش انت هيدا. ليه شوي. Let me mix a little bit. ممنوع. اوه Slime. I'm gonna mix. I'm gonna go. هلا شو فينا نعمل تبطل هيدي jiggle؟ نصير نحط لها بيرسي، هيدي jiggle وبتحطي لها more shaving cream. بس عنا shaving cream طعم زهر. هلا رح نظبطها shaving cream. بس يلا حطي I'm gonna mix. Stop. هلا بدنا بيرسيل اللي قلتي لي عنها. ايه. زحي زحي زحي. سي سلايم. شو؟ Wait a moment، هي. Wow. No, no, no. البرسيل هون انا حطيتهم بالهيدي. Sorry. طيب let me. شو السلايم اللي فاشلة. انا بعمل working، انا بعمل له working. Work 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 work. انا بعمل له working. خلص اي working. No. خربت. ليكو حنظبطها ونرجع لكم. نظبطها على طريقتنا الخاصة. Be right back. فاصل ونواصل. بعد معاناة كثيرة وكثيرة وكثيرة طلعت معانا سلايم jiggle jiggle jiggle. لكن كيف jiggle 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 jiggle. بتمنى يكون عجبكم الفيديو كتير. ما تنسوا تشتركوا بقناتي واكيد بقناة رنيم TV. قربنا على 60 subscriber. هي حملة توصيل رنيم TV لل 60 subscriber، وحملة توصيل ميمي Vlogs لل 2000 subscribers. شكرا كتير لكم، بحبكم كتير، بنشوفكم بالفيديو او ال vlog اللي بعده. و bye.